السلام عليكم. في هذا الفيديو الثاني ديال لي زالغوريثم غادي نتعرفوا على لا ريبريزونطاسيون بالورغانيغرام. دونك لي زيليمون اللي كاينين في الاورغانيغرام هما لي زيتاب. دونك كيكونوا واحد لو ليان ما بين نو ولا ما بين اليمون او لي اليمون، ومن بعد فاش غادي نوصلوا لي زيكزامبل غادي تعرفوا مزيان شنو هما لي نو. لي زيتاب دو تيست. دونك تيست هو واحد لا كونديسيون. دونك كيكون عندي كنرسموه ب لوزونج. دونك لوزونج اشنو هو واحد المعين كنكتب فيه تيست ديالي. دونك بار اكزومبل الا بغيت نافيشي ان نومبر اسكي لي بوزيتيف او نيجاتيف كنكتب سي عوض ما نكتب سي ا اي سوبيريور ا زيرو كنكتب هنا غير ا سوبيريور ا زيرو، وكنكتب هنا فغي فو. دونك الا كانت فغي كان افيشي لو نومبر بوزيتيف، وإلا كانت فو كان افيشي لو نومبر نيجاتيف. دونك هذا باش كنديرو لي تيست ديبو او فان بور ماركي ديبو ديال الالغوريثم ولا فان ديال الالغوريثم. دونك كنرسموهم بريكتونغل او كوان اغوندي بهذا الرمز. كنرسمو ديبو ديال الالغوريثم ولا فان، وكنكتبو هنا ديبو في الاول وفي الاخر ديال الالغوريثم كنكتبو فان. لي تريتمون بمعنى الا بغيت نستوكي شي حاجه في اون فاريابل ولا كيلك شوز دوطر اللي غادي تشوفو في ليكزامبل. دونك كنديروه بالريكتونغل. دونك اي تريتمون عندي باش نحول شي عدد ولا ندير شي تريتمون خاصني نديرو هنا. بار اكزومبل الا بغيت نحسب لا سوم هي ا بلس بي، دونك سي ان تريتمون اللي خاصني نحطو في ريكتونغل. لي فونكسيون او لي بروسيدور اللي غادي نشوفو بار لا سويت، بمعنى الا بغيت نجمع ان انسومبل دانستركسيون في واحد الفونكسيون ولا البروسيدور باش نسهل لا ليكتور ديال الالغوريثم ديالي كنديرها بريكتونغل دون لي كوتي سون ديدوبلي. دونك هنا كيكونوا الريكتونغل واحد المستطيل اللي فيه في هاد لي كوتي دوبلي. الا بغيت نافيشي يعني سورتي لي زيتاب دو سورتي او لا اونطري بمعنى نطلب لوتيليزاتور شي حاجه، كنخدم باراليلوغرام. كندير هذا الرمز وكنكتب في الداخل ديالو يا اما ليغ باش نطلب لوتيليزاتور يعطيني لي فالور، او لا اكريغ ولا افيشي باش نافيشي واحد لو ميساج. لانكونفينيون de cette représentation est qu'il est difficile de décrire des algorithmes complexes tout en gardant un diagramme lisible. Donc كيكون صعيب انه نقادو الالغوريثم الا كان لو بروبليم كومبلكس. دونك غنشوفو دي زيكزامبل هنا كما قلنا. هذا بور تريتمون ولا لي زوبيراسيون، هذا بور لي سو بروغرام ولا لي فونكسيون ولا لي بروسيدور، وغادي نتعرفوا على هاد لي نوسيون انطلاقا من دي زيكزامبل. وهاد السامبول كنديروه بور لي زونطري سورتي بمعنى بور دوموندي ان اوتيليزاتور نطلبوا لوتيليزاتور يعطينا شي حاجه، او لا بور افيشي ان ميساج نافيشيو واحد لو ميساج. هنا البرونشمون ولا لو كونديسيون الا بغيت نيكسبليكي كيلكو شوز دونك نشرح شي حاجه كنستعمل هذا وكنكتب الشرح ديالي هنا سي ان كومونتير. هنا ديبو اي فان، دونك ديبو دو l'algorithme الى فان دو l'algorithme. وهنا السامبول كي بيرمي دو غوليي لي زيليمون. دونك هذا كنديروه ليني دو ليزون اونتر لي زيليمون. ليكزامبل 1 باش نتعرفوا اكثر على لا نوسيون ديال لورغانيغرام. عندي 3 زيكزامبل. Écrire un algorithme qui calcule la somme de deux entiers entrés par l'utilisateur. هنا كما قلت باش نديفلوبي لا نوسيون ديال لا لوجيك ديالي ولا نوسيون ديال لاناليز خاصني نعرف ثلاثه د الحوايج، نديتيكتي ثلاثه د الحوايج اللي هما لي زونطري سويت داكسيون سورتي. ديما كنتعامل مع الالغوريثم بهذه الطريقه وغادي تلقى انه الي تري فاسيل ديكريغ الالغوريثم، خاصك غير تحاول تلقى هاد الثلاثه. دونك لي زونطري لوتيليزاتور خاص يعطيني دو نومبر باش نحاول نحسب لا سوم ديالهم. Donc les entrées هما les valeurs de deux entiers A et B.
من بعد اشنا هو الانستركسيون اللي خاصني ندير باش نحسب لا سوم؟ هو ندير لاديسيون ا زائد بي ونحطها في اون فاريابل سوم، او سورتي لوبجيكتيف برينسيبال هو نافيشي لا سوم. دونك الالغوريثم غنكتبوه بهذا الشكل كما قلنا، بهذا الرمز كنديروه الديبي و فان. دونك الديبي هو لا بروميير انستركسيون بور انديكي باش تقول لي راه هنا غنبدا الالغوريثم، و فان سي لا ديرنيير انستركسيون بور انديكي لا فان دو الالغوريثم باش نقول ليه راه الاخر ديال الالغوريثم. دونك خاص نطلب لوتيليزاتور نقول ليه اودي اعطيني ا او بي. دونك هنا هذا الانستركسيون كيعطي الميساج لوتيليزاتور كيقول ليه اعطيني ا اي بي، ومن بعد غنطلب لوتيليزاتور يسيزي ا او بي. دونك كيكتب في الكلافيي لي نومبر اللي بغا وكنحسب في لاغيير بلون. دونك هنا كما قلنا التريتمون كنديروه في الريكتونغل، كنحسبوا ا اي بي كنحطوها في واحد لا فاريابل سوم، ومن بعد كنافيشي الميساج لا سوم اي متبوع بداك الحساب اللي لقيت. وفي ليكزيكوسيون غادي ترى هادشي. دونك هنا غادي تافيشي عند لوتيليزاتور دوني لا فالور دو ا اي بي، غيمشي من بعد غيطلب ليه ا. دونك غنعطيه 10، غياخد 10 غيستوكيها في ا، ومن بعد غنعطيه 5 غياخد 5 كيستوكيها في بي، وغيمشي يحسب في لاغيير بلون ا بلس بي، وغادي افيشي لا سوم اي، وغادي يحط حداها متبوع بليسباس غادي يحط حداها ديك لا فالور اللي حسب. دونك كما شفتوا في الاورغانيغرام راه سهل. اشنا هو المرحله الاساسيه ولا المفتاح ديال لي زالغوريثم؟ هو هاد لابارتي. خاص ديما ترد البال اشنا هما لي زونطري، شنو خاص لوتيليزاتور يعطي، كيفاش غادي نحل المشكل، وشنا هو لوبجيكتيف برينسيبال ولا شنا هو الريزولتا اللي خاصني نافيشي. اون فوا لقيتي هادو كلشي كيبقى سهل. ليكزومبل الثاني هو اكريغ ان الغوريثم كي كالكول اي افيش لا سيرفاس دان سيركل. دونك بينا نحسبوا المساحه ديال واحد الدائره. دونك هنا كيخصني يعطيني الشعاع. دونك دوني دونطري ou bien les entrées هو لا فالور دو غايون. دونك خاصني يعطيني الشعاع، والسورتي اشنا هو لوبجيكتيف هو نافيشي ليه السيرفاس، والطريقه باش كنحسبوا السيرفاس هي اس تيغال ا بي فوا ار او كاري. دونك هذه هي لا ميثود. كما قلنا اون فوا كنلقى هادو كنرسم ديبي فان، ومن بعد كندير لي زانستركسيون ديالي. دونك في الاول كنعطيه واحد لو ميساج كنقول ليه عطيني لا فالور ديال غايون، راه كاين اللي كيدير بار اكزومبل غير لي ار، ولكن هنا باش نافيشي ليه في الميساج دوني لا فالور دو غايون. نورمالمون كيكون اندرسكور كتبان زعما كوم كوا راه كيتسنى تسيزي ليه اون فالور، ولكن باش تافيشي خاصك تافيشي ان ميساج. دونك كتقول لي عطيني لا فالور ديال الغايون، ليغ ار كتقراها من الكلافي داكشي اللي كتب ليك، كتاخد هاد لا فالور كتحطها في لا فاريابل ار، ومن بعد كتحسب السيرفاس وكدير ليه ار فوا ار فوا 3.14. دونك هادي اون كونستانت ما كتبدلش، وكتضرب في 3.14، ومن بعد كتافيشي ليه اكريغ لا سيرفاس اي سيرفاس. دونك غيكتب ليه لا سيرفاس اي، وغادي يحسب هاد لو ريزولتا، وغادي ياخد داك لو ريزولتا يعني الحساب اللي عطانا، وغادي افيشي حدا هاد الجمله. دونك هذا هو لورغانيغرام. ليكزومبل 3 écrire un algorithme permettant de calculer la valeur de la fonction f(x) égale à x au carré moins 8 fois x plus 7 pour un x donné. دونك اشنا هو لوبجيكتيف؟ هو نحسبوا الصوره ديال x. هو غيعطينا x بار اكزومبل غيعطينا 1 ولا 5 ولا 6، خاص نحسب انا f دو x. دونك هنا x ماشي بحال ليكزومبل ديال ax بلس b تيغالا 0. دونك في هذاك x هو لوبجيكتيف، هنا لا، هنا الصوره ديال x هو لوبجيكتيف ولا الريزولتا اللي خاصني نحسب. دونك لونطري لوتيليزاتور غيعطيني x، ولوبجيكتيف هو خاصني نافيشي الصوره ديال x f دو x،
وكيفاش غنحسبها. دونك غنعطي لا فالور غنعطيها هنا، دونك غندير ليه اكس فوا اكس موان 8 فوا اكس بلس 7. دونك لورغانيغرام غيولي على هاد الشكل. دونك ديما كنبداو بالديبو فان، هادو كنكتبو فيهم اكريغ و ليغ، وفي الريكتونغل كنديرو لي زوبيراسيون ديالنا. دونك هنا كنافيشيو اكريغ سيزير اكس، دونك كنقولو لوتيليزاتور عطينا اكس، ومن بعد كنعطيو فين يكتب داك اكس. دونك اوتوماتيكمون لا فالور اللي عطانا غنحطها في اكس، ومن بعد كنحسب اف اكس اللي هي 1 في 1 موان 8 فوا اكس بلس 7. دونك كنرومبلاسي هاد اكس بلا هاد لا فالور كيدير داكشي اون اغيير بلان. بار لا سويت غادي افيشي لينا الريزولتا. دونك اف دو اكس تساوي، دونك فاش كنحطو لي غيومير الله يرضي عليكم راه كيافيشي هاد لو ميساج، وفاش ما كنحطش لي غيومي اوتوماتيكمون كيقلب على هادي فين كاينه عندنا في لورغانيغرام، وكيافيشي لا فالور اللي فيها. دونك هنا افيشا اف دو اكس تيغال، مشى حسب 1 في 1 كيعطينا 1 موان 8 فوا 1 كتعطينا 8 بلس 7 كتعطينا 0. دونك حط هنا 0، دونك كيافيشي اف دو اكس متبوع بليسباس تيغال 0. دونك هذا هو لورغانيغرام، وان شاء الله في لي فيديو الاخرين غنشوفوا دوطر اكزامبل. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون، وغادي نكتشفوا في الفيديو الثالث اشنا هو البسودو كود